بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الآن من السؤال الثاني هو حول نظرية التغيير، كيف يراها العبد الضعيف؟ لأن الإعلام قال يصورك وأنت تعطي الدروس والمواعظ، تعطيها بطريقة عنيفة توحي للسامع وللناظر أنك فعلا تتبنى منهاجا للتغيير فيه من العنف، وهذا ما يشاع في كثير من الأوساط. ولذلك يقول نحن نريد أن نعرف طريقتك في التغيير أو تصورك حول التغيير حتى تصحح هذه النظرة. أولا، لو تكلمت ما تكلمت فأناس لن تصحح عندهم أبدا هذه النظرة، فهنالك من يتربص بك ولا يريد لكلمة الله أن تقال إطلاقا، فهو لا يرى فيك العنف لأنك تتكلم بقوة، ولا يرى العنف يعكسه الخطاب. العنف يرى في الموضوع الذي هو لا يريدك أن تتكلم عن مواضيع، كأنه يريد للدين أن لا يتدخل في مجال الحياة. يقول لك ما للدين ولقضية مسألة العلاقات الجنسية خارج إطار الزواج، يهتم بالوضوء وبالحيض والنفاس. كيف ترد على حقوق الشواذ؟ كيف تستنكر مسألة محاربة مخدرات؟ هو يريد موضوع الخطاب أن لا يكون مطلقا على لسان إنسان يرى فيه الناس الدعوة إلى الله. قد يتحدث بخطبة أعنف من غيري ومن غير من ينتمي إلى المجال الإسلامي، فيصفق له وتفتح له القنوات دوزام وغيرها، تفتح لهم في بلد دستوره الإسلام، ويعبر ما وفيهم من يسب الإسلام ويسب شكون؟ الدين، ويسب يستهزأ بالقرآن ويسب أمير المؤمنين، وتفتح لهم القنوات ولا يستطيع أحد أن يرد عليهم. إذن مشكلتهم معي، ليس معي كشخص، وليس في شكل الخطاب، وإن كان شكل الخطاب عند البعض فعلا عندهم عليه مؤاخذات، لكن هم لا يريدون منك أن يسمعوا منك أنت بالضبط، لأنهم يعرفون أن هذا حق، أنني حينما أنطق باسم الإسلام وأجد شرعيتي في الدستور وفي تاريخ البلد وفي فطرة المغاربة المسلمين، وهم يعرفون أن كلامي يصل إلى المغاربة ويفضح مخططاتهم ويفضح نواياهم، فهم يحاربون. ولذلك كلمة بسيطة أقولها أنا يقول ملء ضعفها 1000 مرة الآخر لا ينتبه إليه، لكن أنا تصبح قضية وتتحرك جمعيات حقوق الإنسان والأحزاب ذات التوجهات المعروفة والإعلام مرئي ومكتوب ومسموع لكي يجعلك فعلا أخطر المجرمين. هذه الأولى. المسألة الثانية، لو أن هؤلاء سألوني أي نمط من التغيير تؤمن به لأجبتهم، بل لكفيتهم عناء الجواب عنهم، فليتصلوا باش يأتوا إلى وجدة وإلى الحي الذي كنت أخطب فيه بصراخ كما يزعمون، ويرون الحالة التي آلت إليها حالة هذا الحي قبل أن أكون خطيبا وبعد أن صرت خطيبا. هل تخرج من مسجد الكوثر قاطع الطرق؟ هل تخرج من مسجد الكوثر، هل ضبط الأمن في يوم من الأيام أن عربيدا أو قاطع طرق أو الذي يسطو على بنك من البنوك التي يسطى عليها كل يوم أو عمل إرهابي، هل ضبط في يوم من الأيام أن إنسانا كان يحضر لدروس في المساجد أو يحضر لخطب في مسجد الكوثر أو
يحضر لمحاضرات في المغرب وأوروبا وأمريكا، أو لمن يسمع كلامي في العالم كله، وتأتيني المكالمات يوميا لا تتوقف من المسلمين في العالم. هل ضبطوا أحدا في العالم حينما قام بعمل إجرامي قال تأثرت بالفكر الثوري الذي يصرفه ويشيعه ويروجه عبد الله الناري؟ ما كاش. هذه ثانية. ثالثا، لو سمعوا هؤلاء الذين يصاحبونني والحركة التي بنيتها بجهدي الفكري مع إخوان لي وقرأوا في أوراقها عن نظرية التغيير التي نتبناها في إصلاح، لكفاهم عناء السؤال. فهم يعرفون أوراق حركة ويعرفون طريقة التغيير التي ينتهجونها، يعرفون مبادئها، يعرفون أهدافها وغاياتها، يعرفون الوسائل التي يتوسلون بها إلى التغيير، يعرفون أنها تتبنى الرحمة في الدعوة وتتبنى التدرج في محاولة تحسين تدين الناس من حسن إلى أحسن، ومن أسوأ إلى سيء، ومن سيء إلى متوسط، وهكذا يمشون مع الأمة بالتدرج. لو قرأوا هذا الأوراق وعلموا أن عبد النهار ليس عضوا فيها فقط، ولكن من المؤسسين ولا من الذين صهروا في وقت من الأوقات على إنضاج هذه الأوراق، لا الرؤية التربوية، لا الرؤية السياسية، لا الرؤية، كل هذا كنا حاضرين في إنضاج هذه الأوراق مع إخواننا في الحركة، كفاهم ذلك. وإذا كانوا يصرون على أن نقول لهم فإني أجيبهم بمسألة واحدة. رب يقول إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. معناه أن نظريات التغيير تنقسم إلى قسمين: نظرية التغيير الانقلابي التي تتبنى تغيير الرأس والاستيلاء على السلطة، ومن ثم فرض منهاجها وبرنامجها على الأمة، كما فعل السيسي الإبليس، وكما كان يفعل في العالم العربي بواسطة الروس وأمريكا. كلما ظهر لهم أن نظاما ما لا يخدم مصالحهم قاموا بالانقلاب عليه وجاءوا بمن يمثل منهاج انقلابي، ويعاونوه بإدارة وأفكار وبفلوسات لكي يحرص هذا النظام المنقلب على الأمة لخدمة مصالح من وضعه هناك. وهذه مشكلة الأمة لحد الآن. هذا النظام تاع التغيير الانقلابي هو نظام إسلامي ولا ماشي إسلامي؟ واش إسلامي ولا ماشي إسلامي؟ واش إسلامي ولا ماشي إسلامي؟ ماشي إسلامي. الله يقول إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا واسم. تبدي باش في الأول تبدي بالنفس. إلا غيرت من الفوق واش راك تغير؟ الأنفس ولا راك تغير؟ راك تغير القوالب التنظيمية فقط. أما الإنسان فباق على حاله، فأنت تغير طاغوت بطاغوت ما دام الإنسان لم يتغير، وتغير حزب بحزب. والحزب اسمه هو مجموعة أشخاص، والأشخاص هما اللي في هذا واللي في هذا. هل معناه لا غيرت حزب الاتحاد والترقي بحزب الشباب والنجوم غادي تغير شي حاجة في الواقع؟ اللي في الشباب والنجوم وفي الاتحاد والترقي واغش خونة سراقة مجرمين. بس ما غادي يدير، لن يتغير أي شيء، لأن المشروع الذي يحمله هذا وهذا هو نفسه تتغير أسماءهم فقط، أي المسرحية واحدة زين، واللاعبون يتغيرون حسب الظروف والزمان والمكان. هذه ليست نظرية تغيير إسلامي، لأنك ما غيرت من شيء. ولذلك الإسلام واسمه يقول لك لو أنك زين قمت زين بعملية التغيير الانقلابي باسم الإسلام، وأنك تريد الخلافة الإسلامية ووصلت إليها، قتلت ودرت ووصلت لها، غادي يطبق الإسلام ولا ما يطبقش؟ يطبق الإسلام. هذا الشعب هذا اللي ماشي مسلم يطبق الإسلام ولا هو ما عرفوش أصلا. وانت منين وصلت للخلافة بهذه الطريقة الغير مشروعة لهذه الغاية اللي كنت تقولها راه مشروعة،
توسلت إلى غاية مشروعة بوسيلة غير مشروعة، هذه كتسمى الميكيافيلية. الله تعبدنا بالغاية وتعبدنا بالوسيلة، فكما أن الغاية مشروعة ينبغي للوسيلة التي نتوسل بها للوصول ينبغي أن تكون مشروعة. إذا وصلت لهذا الشيء واش غادي تكون درت؟ عاصي. حتى ولو قامت خلافة المسلمين بهذه السمية، عندها غير الأسماء، أنت عند سيدي ربي واسمه تكون آثم، وخطر عظيم حينما تقف بين يدي الله تعالى. لو أنك قمت بما أمرك الله تعالى من تغيير النفس ولم تصل أبدا إلى إقامة الخلافة الإسلامية اللي هي غير وسيلة لإقامة الدين. الخلافة الإسلامية ماشي هي الغاية، هي وسيلة لكي تحمل على عاتق إقامة الدين في المجتمع. هذا هو. لو أنك قمت وما وصلتوش، واش بغيت تكون عند سيدي ربي؟ واش بغيت تكون؟ تكون قد أديت الذي عليك، تكون عند سيدي ربي من المقربين إلى الله تعالى. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام حينما أراد أن يبني الخلافة في المدينة 23 سنة، 13 سنة قضاها في مكة كلها في تغيير الأنفس الجاهلة، تعليما وتربية ودعوة لتربية الإنسان المسلم الذي يحمل على عاتقه أمانة هذا الدين والتضحية في سبيله بالغالي والنفيس، ثم الأسرة المسلمة، ثم المجتمع المسلم، ثم بعد ذلك هيأ المجتمع المسلم الآخر الذي يحتضن المسلمين الذين يهاجرون إليه. فلما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم وهيأ هذه البيئة صلى الله عليه وسلم، كان أهل المدينة مشغولون بوضع الخرز تاج على رأس عبد الله بن أبي بن سلول ليتوجوه ملكا عليه. فلما هاجر النبي ودخل إلى المدينة قالوا كيف يمكن لنا بعد أن آمنا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله أن يكون على رأس السلطة السياسية في هذا البلاد هذا الرجل؟ واش داروا له؟ فانتقلت مباشرة الخلافة والرياسة إلى رسول الله، ونزعت من هذا الذي هيئوه للرئاسة سنين عددا. لماذا؟ لأن الأمة متى تغيرت يغير الله ما بها، وكما تكون يولى عليكم. أقيموا دولة الإسلام في قلوبكم تقم على أرضكم. إذا صار كل المسلمين يحبون هذا الدين فلن يفرزوا إلا مؤسسات تخدم الدين، ولن تفرز المؤسسات إلا كوادر تخدم هذا الدين، ولن يفرز المجتمع إلا نظاما يخدم الدين، ولن يفرز النظام إلا رئيسا يخدم هذا الدين ووزراء يخدمون هذا الدين. ما يمكنش تغير الفوق وتخلي النفوس هو اللي المشكلة نتاعها صعيبة، وهي اللي تطلب وقت كثير، وهو الجهاد الأعظم. أعدى عدوك نفسك التي بين جنبيك. فالمجاهد من جاهد نفسه في الله، والله يقول وجاهدهم به جهادا كبيرا، وقال إن الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فنظرية التغيير في الإسلام بسيطة، وهي أن تبدأ أنت أولا بنفسك، اقرأ باسم ربك، قم الليل، ثم بعد ذلك قم فأنذر، تدعو إلى الله، فتنتقل من الدعوة الفردية إلى الدعوة الجماعية، ثم تنتظم الدعوة الجماعية في تنظيم جماعي يدعو إلى الله، وتكثر التنظيمات فتنسق فيما بينها والمؤسسات، فتعمل على مشروع دعوي لإصلاح أوضاع المجتمع الإيمانية الفكرية الثقافية السياسية الاقتصادية، ثم تفرز بعد ذلك مؤسسات في كل هذه المجالات، وتفرز هذه المؤسسات أيضا نظاما من فوق يسير هذه ويكون مراقبا من قبل هذا المجتمع بمؤسساته. فكلما كان مخلصا هذا النظام لهذا الدين كلما نال رضا هؤلاء، لأنه منهم، لأن هذا النظام منهم ليس غريبا عنهم. قل الله تعالى على وعلم.